خسارة منتخبنا التونسي ضد نيجيريا هو فضيحة، خاصة أن البلد المنظم وفر لك كل شيء، ملاعب عالمية، فنادق رائعة جدا. لذلك أنا نقول فضيحة لمنتخبنا التونسي بكل المقاييس. خيبة لكأس إفريقيا اللي تقريبا على مر التاريخ هي أخيب كأس إفريقية تعديت على المنتخب الوطني، خاصة مع نيجيريا، وللظروف اللي صارت فيها زاد ال Coupe d'Afrique هذيك المنتخب والخروج من الدور الأول. بالنسبة لي أنا، البداية متاع المنتخب التونسي كان يجب على المنتخب أنه يبدأ بانطلاقة جيدة في الدورة هذه وفي البطولة هذه، وزاد بالنظر للمنافس اللي كان قدامنا، وكأنه كانت لنا فرصة أنه نبداو البداية الجيدة هذه في المغرب اللي هي بحذانا. كل الظروف كانت متوفرة، سواء من الجامعة التونسية لكرة القدم، سواء من البلد المنظم اللي هو وفر كل شيء واللي موجود فيه كل شيء. يعني ما فماش حتى عذر للمنتخب الوطني.